لسعد المصري الأولى بالصدارة، نداء للجميع، اكو عرب بالطيارة. ركبت مع ناس جوا طيارة حربية، شلة شباب وبنات، عددنا كان 100. نطيت انا بمظلة، نزلت انا بجزيرة، لأجمع كل سلاح واحضر الذخيرة. ناس ما بعرفهم ولا حتى بيهموني، لانه هم الواحد فيهم يبقى حي ويقتلوني. احنا بساحة الببجي، هاي الساحة الغدارة، ياني ابقى فيها رابح او اني اموت بخسارة. نداء لسعد المصري الأولى بالصدارة، نداء للجميع، اكو عرب بالطيارة. احنا بساحة الببجي الأولى بالصدارة، نداء للجميع، اكو عرب بالطيارة. حتى ظل عايش فيها جوا الجزيرة المعزولة، لازم أذبح، لازم أقتل وأتصدر بسهولة. هذه ساحة الببجي، كل ما فيها تتخلص، حتى تطلع منها عايش من كل واحد تتخلص. انت مش نازل تمزح، انت بساحة قتال، للمكان اللي قدامك اضرب بدون جدال. كله اللهم نفسي، كل واحد همه حاله، يطخ ويقتل ما بيهمه اي واحد يجي قباله. احنا بساحة الببجي الأولى بالصدارة، نداء للجميع، اكو عرب بالطيارة. احنا بساحة الببجي الأولى بالصدارة، نداء للجميع، اكو عرب بالطيارة. أنا احمد العالي، بالببجي اعمل اكشن، ما يهزني اي سلاح، كلاشينكوف او pump action. شوفوني اي group بالببجي يوقف ضدي، اخوكم احمد العالي يعشق التحدي. احنا بساحة الببجي الأولى بالصدارة، نداء للجميع، اكو عرب بالطيارة. احنا بساحة الببجي الأولى بالصدارة، نداء للجميع، اكو عرب بالطيارة. اكو عرب بالطياره. احنا بساحة الببجي الأولى بالصدارة، نداء للجميع، اكو عرب بالطيارة. ركبت مع ناس جوا طيارة حربية، شلة شباب وبنات، عددنا كان 100. نطيت انا بمظلة، نزلت انا بجزيرة، لأجمع كل سلاح واحضر الذخيرة. ناس ما بعرفهم ولا حتى بيهموني، لانه هم الواحد فيهم يبقى حي ويقتلوني. احنا بساحة الببجي، هاي الساحة الغدارة، ياني ابقى فيها رابح او اني اموت بخسارة. احنا بساحة الببجي الأولى بالصدارة، نداء للجميع، اكو عرب بالطيارة. احنا بساحة الببجي الأولى بالصدارة، نداء للجميع، اكو عرب بالطيارة. حتى ظل عايش فيها جوا الجزيرة المعزولة، لازم أذبح، لازم أقتل وأتصدر بسهولة. هذه ساحة الببجي، كل ما فيها تتخلص، حتى تطلع منها عايش من كل واحد تتخلص. انت مش نازل تمزح، انت بساحة قتال، للمكان اللي قدامك اضرب بدون جدال. كله اللهم نفسي، كل واحد همه حاله، يطخ ويقتل ما بيهمه اي واحد يجي قباله. احنا بساحة الببجي الأولى بالصدارة، نداء للجميع، اكو عرب بالطيارة. احنا بساحة الببجي الأولى بالصدارة، نداء للجميع، اكو عرب بالطيارة. أنا احمد العالي، بالببجي اعمل اكشن، ما يهزني اي سلاح، كلاشينكوف او pump action. شوفوني اي group بالببجي يوقف ضدي، اخوكم احمد العالي يعشق التحدي. احنا بساحة الببجي الأولى بالصدارة، نداء للجميع، اكو عرب بالطيارة. احنا بساحة الببجي الأولى بالصدارة، نداء للجميع، اكو عرب بالطيارة. اكو عرب بالطياره. احنا بساحة الببجي الأولى بالصدارة، نداء للجميع، اكو عرب بالطيارة. ركبت مع ناس جوا طيارة حربية، شلة شباب وبنات، عددنا كان 100. نطيت انا بمظلة، نزلت انا بجزيرة، لأجمع كل سلاح واحضر الذخيرة. ناس ما بعرفهم ولا حتى بيهموني، لانه هم الواحد فيهم يبقى حي ويقتلوني. احنا بساحة الببجي، هاي الساحة الغدارة، ياني ابقى فيها رابح او اني اموت بخسارة. احنا بساحة الببجي الأولى بالصدارة، نداء للجميع، اكو عرب بالطيارة. احنا بساحة الببجي الأولى بالصدارة، نداء للجميع، اكو عرب بالطيارة. حتى ظل عايش فيها جوا الجزيرة المعزولة، لازم أذبح، لازم أقتل وأتصدر بسهولة. هذه ساحة الببجي، كل ما فيها تتخلص، حتى تطلع منها عايش من كل واحد تتخلص. انت مش نازل تمزح. تمزح، انت بساحة قتال. من مكان اللي قدامك اضرب بدون جدال. كله اللهم نفسي، كل واحد همه حاله، يطخ ويقتل ما بيهمه اي واحد يجي قباله. عرب بالطيارة. احنا بساحة الببجي، الأولى بالصدارة، نداء للجميع، اكو عرب بالطيارة. احنا بساحة الببجي، الأولى بالصدارة، نداء للجميع، اكو عرب بالطيارة. أنا احمد العالي، بالببجي اعمل اكشن، ما يهزني اي سلاح، كلاشنكوف او pump action. شوفوني اي group بالببجي يوقف ضدي، اخوكم احمد العالي يعشق التحدي. احنا بساحة الببجي، الأولى بالصدارة، نداء للجميع، اكو عرب بالطيارة. احنا بساحة الببجي، الأولى بالصدارة، نداء للجميع، اكو عرب بالطيارة. اكو عرب بالطياره. احنا بساحة الببجي، الأولى بالصدارة، نداء للجميع، اكو عرب بالطيارة. ركبت مع ناس جوا طيارة حربية، شلة شباب وبنات، عددنا كان 100. نطيت انا بمظلة، نزلت انا بجزيرة، لأجمع كل سلاح واحضر الذخيرة. ناس ما بعرفهم ولا حتى.